औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात और प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। This is the morning lesson. हर सुबह फजर की नमाज के बाद एक दफ़ा you need to recite in the same style, with the same zeal and enthusiasm, शौक़ और ज़ौक़ और जज्बे के साथ। जिस तरह मैंने तिलावत करनी है आप भी ऐसे ही करेंगे इंशाअल्लाह। जो फज़ल व करम अल्लाह सुब्हानहू व तआला का मुझ पर है, इंशाअल्लाह ताला आप पे भी होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن
مستقر إلى ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية اللهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولهم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع العين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا نطعم من لو يشاء الله وكفاه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون لم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اسمعوا اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمر ننكسه في الخلق فلا يمكنون وما لم نشيء وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا وينكر الكون للكافرين ألم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا ومن فوقنا أعمالهم وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون لهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهتدون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا
بالتاج والمراج والبراق والألم دافع البلاء والوباء والقات والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤثر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الهدى نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين عليه يسر الغريبين رحمة للعالمين راحت العاشقين مراد المشتاقين الشمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله انظر لنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر هم مغرق خذ يدي سائلنا اشكالنا بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله انظر لنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر هم مغرق خذ يدي سائلنا اشكالنا بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر هم مغرق خذ يدي سائلنا اشكالنا بسم الله الرحمن الرحيم بلغ العلا بكماله كشف الدرجة بجماله وسن جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला की फजल से ये सुबह मॉर्निंग का लेसन है। फजर की नमाज के बाद बावजूद एक दफा पढ़ना, सबसे प्यार करना है, सबका ख्याल रखना है, वक्त की कदर करनी है, वक्त ज़ाया नहीं करना। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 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 की कसरत रखनी है। अगर ये पढ़ते रहते तो हम वर्ल्ड कप जरूर जीत पाते हैं। इसमें टीम का कोई कसूर नहीं, तमाम कसूरवार पूरी दुनिया में जो मुसलमान जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, दे आर द डिफॉल्टर्स, स्टिल देयर इज अ टाइम। आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कसरत से पढ़े, अपने ख्वाब किसी को ना बताएं। जो सुबह का सबक अभी सुबह यासीन शरीफ के उस्ताद शरीफ रुबाई सरकार पाक गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और रुबाई सरकार पाक शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह, बस ये सुबह पढ़ लिया करें। सारे मामले 24 घंटे के अल्लाह के सपोर्ट, अल्लाह के हवाले। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Thank you very much.